ثروة هائلة تدر على المغرب المليارات سنويا، يمتلك منها ثاني أكبر احتياطي في العالم، وربما يتحكم بها بكبرى الدول الاقتصادية، ينافس الصين ويهدد أمريكا ويتحدى الهند وروسيا. الفوسفات ثروة يفقدها العالم وتزداد في المغرب. يعرف معدن الفوسفات بأنه من أساسيات استمرار الحياة على الأرض، إذ يلعب دورا مهما في الزراعة، ويدق العالم ناقوس الخطر إذانا باقتراب نفاذ هذا المعدن خلال فترة قد تصل إلى 30 عاما، حيث يشهد احتياطي الفوسفات العالمي تدهورا كبيرا، خاصة في روسيا والصين والهند والولايات المتحدة، التي بلغ الطلب على الفوسفات فيها خلال الأعوام 50 الماضية 4 أضعاف، ما ينذر بانتهاء المخزون العالمي مع قدوم عام 2040. ليظهر المغرب هنا بهيئة المنقذ العالمي في هذا المجال، إذ أكدت دراسة لمعهد فرونتيرز لعلوم الزراعة والهندسة أن أكبر احتياطي للفوسفات في العالم موجود في المغرب، وجزء كبير منه غير مستغل حتى الآن. ينافس المغرب بثروته هذه السوق الصينية التي تعتبر ثاني أكبر خزان للفوسفات في العالم، بامتلاكها 3 مليارات و300 مليون طن، لكنها مهددة بنفاذ هذه الكمية التي تظهر الأرقام أنها كبيرة، إلا أنها ستنفذ خلال 24 عاما. أما الهند وروسيا فوضعت الدراسات حدا أقصى لخسارتها احتياطي الفوسفات 29 عاما، بينما سينفذ مخزون أمريكا خلال 36 عاما. مقدمات تجعل المغرب المتحكم المستقبلي الأبرز بهذه الثروة في العالم، والملاذ الأهم للبشر جميعا لمنح هذه الثروة، التي قدر العلماء الحد الأقصى لنفاذها في المملكة بعد 1515 عاما، رغم أن دولا عربية أخرى تمتلك ثروة مشابهة من هذا المعدن مثل الجزائر والأردن وسوريا، إلا أن المغرب هو الأبرز بسبب عدم استقرار تلك الدول والفوضى والنزاعات التي تتخبط بها. كنز هائل. تأتي أهمية الفوسفات من أنه يعد أساسا للصناعات الكيميائية، وهو المصدر الأساسي للفوسفور، المادة الأساس في تركيب الأسمدة الزراعية. أيضا يمنح الفوسفور ربع العناصر الغذائية الضرورية لنمو النبات. كذلك يعالج الفوسفات لاستخراج حمض الفوسفوريك المهم في صناعة مواد غذائية مهمة ومستحضرات التجميل، إضافة إلى علف الحيوانات، كما أنه يدخل في بعض الصناعات الإلكترونية. وقد أثارت الأرقام المنشورة عن عائدات الفوسفور للمملكة المغربية جدلا كبيرا بين المغاربة، إذ أكد التقرير المالي السنوي عن عائدات الفوسفات في المغرب أن عائدات المملكة من تصدير هذا المعدن عام 2016 فقط بلغت 42 مليونا و470 ألف درهم، أي ما يعادل 4 مليارات و200 مليون دولار. الأرقام التي شككت الولايات المتحدة فيها عبر صحيفة نورثرن مينر الأمريكية، والتي قالت أن الأرقام أكثر من ذلك بكثير. ثروة مثيرة للجدل. الأرقام الرسمية المعلنة عن حجم إيرادات المغرب من الفوسفات تثير جدلا كبيرا في المملكة، إذ يتساءل المغاربة عن هذه المبالغ الطائلة وأين تصرف، مطالبين بصرفها لتنمية قطاعات الدولة الصحية والتعليمية والخدمية، حتى أن ساكني المناطق التي تتركز فيها هذه الثروة يشكون من أنهم مهمشون في المجتمع المغربي، وأن مناطقهم تعاني إهمالا للبنى التحتية والخدمات. والأغرب من ذلك أن الفلاحين في المملكة يشكون ندرة الأسمدة الفوسفاتية وغلاء أسعارها، رغم أن بلادهم تعتبر من أغنى بلدان العالم بالفوسفات، إذ يستحوذ المغرب على ثلث سوق الفوسفات العالمي. هذه الثروة الهائلة والفريدة في المغرب، والتي لا يعلم أحد أين تذهب عائداتها، والتي أيضا ربما تمكن المغرب من التحكم بأكبر دول العالم، لها سلبيات أخرى تنعكس على المغرب، منها تلوث الهواء وتسميم البيئة المحيطة وتزايد إصابات العمال نتيجة الحفر والتنقيب واستنشاق المواد الكيميائية الصناعية.
ما يوحي بأن المغرب ليس بلدا فقيرا كما تحكي الإحصائيات، فبلد يمتلك هذه الثروة محال أن يوصف بالفقر. فهل سيعرف المغرب يوما كيف يستفيد من هذه الثروة؟